سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس يا ربي بصحة جيدة. المهم كما راكم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم جبت لكم موديلات تاع قنادر للعيد. كما راكم تشوفوا في هاد les modèles انا صراحة عجبوني بزاف بزاف بزاف، سواء في التصميم ولا سواء ايضا في الالوان. وهاد القنادر اصلا زعما الخياطة تاعهم والقماش تاعهم يتناسبوا مع الفصل اللي راح يطيح فيه العيد الصغير اذا كنا من الحيين ان شاء الله اكيد. المهم كما راكم تشوفون صراحة عجبوني بزاف، وان شاء الله نتوما ثاني يعجبكم الفيديو. ما تنسونيش اكيد بالاشتراك في القناة وب commentaire هكا باه نزيد نواصل وباه نزيد نجيب لكم ان شاء الله ما خير ومشاهدة ممتعة.